محمد، مؤخرا عدت من الجزائر. نعم. وكان في هناك حادثة لطيفة جدا صارت معك، وجهت لك طفلة جزائرية وأعطتك حصالي. والله أنت متابعني منيح عليك. يعني من أصعب المواقف اللي شفتها في حياتي، يعني قديش إنه كنت يعني جالس بالأوتيل، فإجت ست كبيرة. شوف يعني هلا مش بدي أمدح، قديش يعني بدي أحكي هالموقف وبدي أحكي عن شعب الجزائر إذا بتسمح لي. قديش شعب عظيم وشعب، صدقني إنه أنا في بعض لحظات يعني حسيت إنهم فلسطينية، بلد المليون ونصف شهيد. يعني حسيت إنهم يعني بحبونا يا أخي محبة، صدقني والله وبدون مجاملة بحبونا محبة. يعني أنا المكان صدقني من يوم ما بلشت يعني انشهرت وبلشت أتحرك على دول عربية وهيك بالعالم، البلد اللي ما بدي أحكي بصراحة مش تحيز أو شيء، بس البلد اللي بكيت فيه الجزائر، كان الجزائر، من كتر ما حسيت هالمحبة اللي عندهم يا أخي والله العظيم شيء يعني بحرك الحجر. إنه محبتهم لنا. إجت ست كبيرة إجتني على الأوتيل وجايبة معاها بنتها صغيرة عمرها 8 سنوات. بتقول لي بنتي إلها من أول ما أنت إجيت على البلد على الجزائر، قالت لي وبنتي بتبكي ما بدها توقف بكى، قالت لي بدي أشوف محمد عساف. تخيل شو القصة، يعني الموضوع إنه هي مش بدها تشوفني، في هدف. شوف العظمة في بنت عمرها 8 سنوات. اجت البنت جايبه حصلتها هيك صغيرة وفيها فلوس، فجاي بتبكي البنت انه بدها تعطيني الحصاله هاي اللي فيها الفلوس، بتقول لي هدول اعطيهم لاطفال غزة. يا الله. واو. يعني مؤثر. فموقف يعني والله العظيم يا جماعة في حياتي، يعني انا شخصيا ما حصل معي موقف زي هيك. يعني انا يعني حسيت حالي، صدقني والله حسيت حالي صغير قدامها بمعنى الكلمة، وما ما بجامل. انه بنت، انه شوف هالثقافة، بنت عمرها 8 سنوات جايبة حصالة فلوس، يعني قديش بدها تكون حاطة فيهن حرام، قاعد بتقول لي اعطي هدول لاطفال غزة. هي ثقافة شعب. فانه فما بالك اذا هيك الاطفال. صحيح. فما بالك بالناس اللي بيشوفونا. والكل بيسلم علي كان في الجزائر وبيبكي، عم بيحكوا لي انه في فلسطين وفلسطين، وقديش المحبة اللي حسيتها من هالشعب العظيم. حلو. عم هو شعب عظيم.